بسم الله الرحمن الرحيم لم يكن الذين كفروا من نهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيبة وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة وما أمر إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا ويقيم الزكاة وذلك دين القيم إن الذين كفروا بالنفل الكتاب والمشتقين في نار جهنم خالدين فيها اولئك هم شر البريه ان الذين امنوا وعملوا الصالحات اولئك هم خير البريه جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الانهار خالدين فيها ابدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه بسم الله الرحمن الرحيم إذا وحملت الأرض زجلها وأخرجت الأرض وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك وحالها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يرى